هزو مرحبا يسوني يا سيمن ون ايوا كذا يتبعنا ونديني ثنمير تنقرات. ان شاء الله يا ربي بخير وكي تلام surtout يومين كاع الحامو قيا نفسية كلها. ان شاء الله بخير يتلام ونديني كانت حذر ثمان ون تفاغ وتستا خاطر الحياة كاع دي صار كان ربي ذايا يقبر يعني يحمى. احلى سلام لاحلى متتبعين. اليوم كولا جبت لكم فيديو مختلف على الفيديوهات اللي موالفه تشوفوها معايا. اليوم نديكم جولة ولا تشوفوا واش قضيت. عندي مناسبة باش نوجد لها الحلوى. صافي رحت قضيت في محل تجاري متواجد ولا مركز تجاري متواجد في تيزي وزو. هذا المحل عنده اسعار تاعو معقولة، ماشي غاليين بزاف. تلقاو كي تروح تماك تلقى كلش. صافي profit يت l'occasion رحت قضيت كلش من عندهم، والاسعار تاعهم معقولة ماشي خيالية، normal، وعندهم كامل واش تسحقوا. درك نديكم وتشوفوا شوية شوية من كل حاجة. ان شاء الله يا ربي الفيديو تاع اليوم يعجبكم وتحوسوا شوية مع كولا. امشي وندنيغ ذاكي ثورا روح قضيت parce que ساغ l'occasion ما سبا غنمشي تزارا مكيما تروح على حاجة كديما. صافي ان شاء الله هادو غاين بخير وسن مزايا راه طاسي وكنا دو غاين. c'est pour ça اسنهكي شوية الكاطو هو كني les invités نا نسقعتي شوية. c'est pour ça كولا تروح على تيزي وزو قضيت دوك شوية les ingrédients غا حويجه غير ال gâteau au même temps profiter l'occasion سنات غاوندوك شوية شوية سكوا ويا ذوك supermarché يا ساندي حوايج شكيفات avec des prix raisonnables. ذاكي ثورا تن يليس بولت معاه تخيرين يصبر نادر سيسينا parce que توفا اشو تيعجبن. au même temps ندور دوك شوية نواي دوك شوية شوية. والله نسان الحوايج vraiment top. voilà ذاكي ذي صباضن ونديني غير كان كيا سلا يسمي la première fois يروحها. يعجبني parce que سان كلش. كل حاجة كمكانيتي en plus سان الحوايج اش كيفت. هنا يا حبيباتي بدينا ندورو شوية. بنت اختي راهي تحوس على صنداله puisque على الصيف، تحوس على صنداله اللي تعجبها. normalement لقات وحده شابه ودتها، نقول لها بصحتك. وهنايا رانا كولا مع المواعن. درت رحت نشوف واش خرج جديد. هنايا انا من عشاق الكيسان، رحت directement ليهم. وهنايا même temps نشوف كل حاجة نشوفو منها باش هكذا ندو افكار واش خرج جديد، ندو افكار شوية باش هكذا نشوفو واش خرج. voilà لقيت راه déplacer على deuxième étage وكنا نقضو غادي نكمل القضية لنا. عندنا الحوايج ني يكون حوايج الكاطو بيبض غادينا وفيه كلش نوفيه كل شوية قن صافي نحوج عندنا ذي فارا صافي profiter pour د كلشي في كلت. عرفتي دي la vidéo دي تدون وتويم les gâteaux نا وجدت parce que ساكي بلاصتي تيزي وزون دينا يس الحاجة افسير شكويا ني دايور تيد فيلمي غاث وغاي زمان تفسير كل يصري كان ربي la margarine يطف شوية غير مانيس. sinon الكارثة. صافي ونديني توفى يومين كيا وين بونيسان كان شغل vraiment vraiment صار شغل نا غير خدامين مساكي ثنيه ونعرفو خاطر ونديني عيط الحاجة هذا الحمو ت supporter دارك استقيمو. تزاد vraiment الحمو. حبيباتي هنايا طلعنا للطابق الثاني وين كاين مستلزمات الحلويات. خاطرش حبيت نشري واش خاصني. هنايا هذا الرف مخصص لمستلزمات الحلويات. بديت نقي ولا نحوس على واش نسحق. الحمد لله لقيت كامل واش خاصني، هو باسعار معقولة وكاين كي الاختيار، كاين كل الانواع. donc بديت نخير واش راني موالفه نستخدمو خاطرش ما حبيتش ن risquer ونستخدم حاجة جديدة. هنايا رحت للشيكولا، في قلبي قلت ما نشريهاش خاطرش سخانه تذوب بالعظم كما يقولوا، mais بصح ريسكيتها وشريتها. كي وصلت للدار اقسم بالله لقيتها ذابت ذابت ولات ما. صافي شريت، بصح كي وصلت directement حطيتها في الفريجيدير. كيما يقولوا كيفاش نقول الزبدة ولا la margarine، سترني ربي ما ذابتش خاطر جبتها تاع الكاغط ماشي تاع البواطه. صافي سترني ربي، المسافة بعيدة، كي وليت لقيتها normal ما ذابتش. بصح الشيكولا ولات ما نحبش نديرها تذوب، ذابت. درك نخليكم تشوفوا واش كاين. ان شاء الله يا ربي الجولة تاعي تعجبكم. فغير كوني دمكتي غير تثارس les partages، تثارس les commentaires، هاكو ال j'aime ال j'aime من هنا يدي سبانا la vidéo نيو تدي ساين دساون او نثكولا. بوسيتي شوية زفتي شوية ال courage parce que يومين كي تويا خصن شوية les j'aime. صافي عاون فيي ولكن كي تديكوراجي غارة هو نداوي غا جديد. حبيباتي الا وصلتوا لهنايا ما تبخلونيش بال j'aime، ما تبخلونيش ب les commentaires ولا les partages عند la famille تاعكم ولا حباباتكم، باش هكذا تعاونوا كولا باش تمدوا لي القوة باش نواصل. هنايا كما راكم تشوفوا راني نشري في la margarine ونشوف au même temps. كي كملت لوازم الحلوى بديت ندور parce que عجبني الحال. الاسعار كاين بزاف تخفيضات، كاين les promotions، على بها كلش داروا les promotions. اللي يحب يبروفيتي يبروفيتي كي يكونوا les promotions باش تجيبوا بالجملة، باش تجيبوا ب la quantité، باش هكذا تلقاوهم، خاطرش الاسعار تتبدل من وقت الى اخر. صافي هنايا بديت نشوف كل حاجة، malgré كنا كيفاش نقولوا كنا حبينا نولوا للدار بسرعة parce que السخانه ما تحملش. mais بصح بروفيتينا شوية وشوفنا quand même دينا فكرة عن هذا المركز التجاري. والله العظيم مانيش ندير له la pub، c'est la première fois رحت ليه وعجبني. voilà ذاكي كمية تحويسه توا مكاش الا متمني زيدي. لا خمنا تص les promotions les produits نسن تص نعاود تص les promotions يقلان وتص الحوايج يقلان وتص ال choix يقلان. صافي كي كذ الجيفي au même temps كيني تحويسه توا ما الا وجدي شو ديفغ شو parce que ما ثقيمض كانوا تفاض راضي نادف ما تفوض تفض beaucoup de choses تص الحوايج قفديا اتص الحوايج دي نويفان وتص الحوايج ثويض هكا ذاكين كيني تحميا كل شوية كيا روح عند ال côté ياكي الحوايج تيضانيتو. صافي نتفد الحوايج هكا تجديدين فلانا ونحميا نيسين ونحميا نديكوفري دارنيا. voilà كمية la vidéo متسكرة يفتثا كنسجل مني عاونتيا هكذا les partages. حبيباتي ان شاء الله يا ربي عجبكم الفيديو، ان شاء الله استمتعتم. كما نقول لكم انتظروني في الفيديو القادم، ندير لكم مقتطفات ولا بعض الحلويات اللي نجهزهم ولا نوجدهم اليما والخويا نستقبلهم بيهم كي يولوا من الحج ان شاء الله، يولوا لنا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. يما قالت لي دعيت لكم كامل، ان شاء الله يا ربي يتقبل الحج تاعهم ويتقبل دعوتها تاني. واش نقول لكم، ما تنساونيش وما تنساونيش بال j'aime. ذاكي ثورة هنقرا الدوضة ثقالة. ان شاء الله يا ربي la vidéo يكون يعجبن ان شاء الله découvrir ديال الحوايج ونروح على ذاكي هذه سؤالي دياش الى نكذينا ان شاء الله يكون يعجبك. واش نتسوج هذا او نديني راني l'insister في الله في ال j'aime ني غير تفتا parce que نديني privé مي شوية او نثيا ان شاء الله كولا t'avancer وترايسيا. ذاكي ثورة ميد نفا بضاض سخام اثنك واش دبوير اثن القضية ارجوتي دي la vidéo دي تدون او نتخماك les recettes les gâteaux تسوجدها ان شاء الله. حبيباتي هاي لك الفيديو تاع اليوم كمل، ان شاء الله يا ربي استمتعتوا معايا، ان شاء الله عجبكم الحال. انتظروني في فيديو قادم في حلويات اللي نوجدها وتشوفوا بعض الوصفات اللي نوجدها معكم. مبقى لي غير نقول لكم شجعوا كولا، خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. كولا تبدا ثقالة او نديني ولاش الحاجة نسالة ثقالة كل تزوالة تسا ثقالة او نديني ان شاء الله تكسم شوية الخيقه كوذيا ان شاء الله يعجبك ونيد شوية كي نتحويس نحوس ensemble. عجبتني la vidéo دي تدون دي les gâteaux نتوجدا جاكم دي لامان جاكم دي ثلويث la vidéo دي تدون ان شاء الله ما يبغاو حنين. باي باي.